زياش غنحتاجوه في الماتشات الكبار، وزياش غتحتاجو مع البرازيل وغتحتاجو مع الانجليز ومع الصبليون ومع بلجيكا. نهار طيح مع شي وحدين ديال بصح غيبدا يجروا عليك اللعيبيه في رجليهم، ولكن زياش هو اللي غينفعك، هو اللي غيعطيك حلول. وزياش هو اللي ما كيتدهشرش، تحطو في اي ماتش ما كيتدهشرش، وهو السبب ديالنا الفوز على بلجيكا، هو السبب ديالنا الفوز على البرازيل. وشفنا الماتش اللي ما كانش في جنوب افريقيا كيفاش تقصينا وكيفاش اللعيبيه كاملين ولاو تيجروا في رجليهم ولاو مدلولين. وزياش شخصيته قويه، وزياش هو اللي كيعطي اللعيبيه كما كنقولوا داك الحماس. فعلا زياش، انا كنهضر في الكره، زياش فعلا السيد كما كنقولوا عنده عقاد وعنده هادي واجتماعيا ماشي تلهيه، ولكن كرويا السيد راه واعر، والسيد تينفعنا مع الفرق الكبار. وها انتم غطيحوا مع شي ماتش كبير وغتشوفوا الدور ديال زياش كيفاش داير. زياش راه كيخرجك من الضغط، زياش راه كيصنع لك اللعب، زياش راه واعر مع.